كممارسين وشغوفين بالطب الطبيعي، هناك دائماً سحر خاص في العودة إلى الجذور، أليس كذلك؟ مرحباً بالجميع في هذا الاستعراض التحليلي الذي يغوص في قلب منصة الدكتور جمال الصقلي للصحة الشاملة. نحن اليوم بصدد الانطلاق في رحلة، بل في غوص عميق لاستكشاف العلاجات التقليدية الطبيعية. المنصة التي نستعرضها اليوم ليست مجرد مجموعة وصفات عابرة إطلاقاً، إنها دعوة صريحة لإعادة اكتشاف الصيدلية الحقيقية، صيدلية الطبيعة، وكيف يمكن لهذه المعرفة القديمة أن تعيد التوازن لأجسامنا في عالمنا الحديث المليء بالصخب. حسناً، دعونا نتعمق في هذا. المقولة هنا واضحة ومباشرة: العودة إلى الأكل الطبيعي والابتعاد عن المواد غير الطبيعية. هذه الجملة البسيطة تشكل في الواقع حجر الأساس والفلسفة الجوهرية للانسجام الجسدي الحقيقي والمناعة القوية. إنها بمثابة زر إعادة ضبط لبوصلة الصحة لدينا. عندما نبتعد عن المواد الاصطناعية والكيميائية ونحتضن ما تخرجه الأرض، فإننا حرفياً نمنح الجسم الفرصة للتشافي الذاتي والعمل بأقصى طاقاته. ولتوضيح هذه الفلسفة، سنتبع اليوم ما يمكن أن نسميه بخطة علاجية شاملة تمر ب5 مراحل. أولاً، فلسفة العودة إلى الطبيعة. ثانياً، أسس الأعشاب الطبية. ثالثاً، المرمية كنز الشتاء. رابعاً، التخلص من الدهون طبيعياً. وأخيراً، أسرار الجمال الصحراوي. لنبدأ بالقسم الأول، فلسفة العودة إلى الطبيعة. الفكرة المركزية هنا رائعة جداً، وهي أن جسم الإنسان مصمم ليزدهر حقاً عندما يتغذى مباشرة من الأرض. خلايانا تتحدث لغة الطبيعة. من منظور التوافر البيولوجي، المركبات الطبيعية تستوعبها خلايا الجسم وتتعرف عليها بسهولة تامة مقارنة بالبدائل الكيميائية المعقدة. الأمر أشبه بقطعة بازل تتطابق تماماً. كل نبات وكل عشبة تحمل مركبات تتناغم بشكل مذهل مع بيولوجيتنا، مما يرفع مستويات الطاقة ويمنحنا حيوية لا مثيل لها. ننتقل الآن إلى القسم الثاني، أسس الأعشاب الطبية. إذن النقطة الحاسمة هي في هذا التفصيل المنهجي. نحن لا نتحدث عن الأعشاب كبديل ثانوي، بل كعلم حقيقي. هذه النباتات تقوم بمهام مذهلة، من تعزيز المناعة وتحسين الهضم إلى تخفيف الالتهابات وتهدئة الأعصاب. ومن المثير للدهشة حقاً كيف أن الحضارات القديمة اعتبرت المطابخ هي خط الدفاع الأول. مجرد إضافة نكهة بالتدخل العشبي في الطهي اليومي يتحول إلى جرعة وقائية مستمرة. شيء مذهل بصراحة. لكن ورغم هذا التاريخ العميق، هناك تباين مهم يجب الانتباه له. التراث الطبي القديم مقابل الأخطاء الشائعة اليوم. الأعشاب دواء قوي، واستخدامها دون معرفة كافية بالجرعات هو فخ يطع فيه الكثيرون. الاعتماد على الطبيعة يتطلب وعياً دقيقاً واحتراما لقوة هذه النباتات لتجنب أي آثار عكسية ولتحقيق الفائدة المرجوة بأمان. وهذا يأخذنا للقسم الثالث، المرامية أو السومية، كنز الشتاء الحقيقي. وهذا يوضح ببراعة كيف تعمل الطبيعة بشكل استباقي. المريمية ليست مجرد نبتة عادية لتعطير الشاي، إنها درع شتوي متكامل بفضل غناها بالزيوت الطيارة ومضادات الأكسدة. فهي لا تقتصر على تدفئة الجسم من الداخل فحسب، بل تدعم جهاز المناعة بقوة ليتخطى قسوة البرد دون الوقوع فريسة للأمراض. إنها أشبه ببطانية دافئة ودرع واق في آن واحد. نصل الآن إلى القسم الرابع، التخلص من الدهون طبيعياً. نرى هنا تركيبة نشطة وفعالة للغاية: الزنجبيل الأخضر والليمون البلدي. كممارسين للطب الطبيعي نعلم أن هذه ليست مجرد مكونات عشوائية. الزنجبيل بخصائصه المولدة للحرارة يسرع عملية الأيض، والليمون البلدي ينقي الكبد بامتياز. معاً يشكلان ثنائياً طبيعياً لا يعلى عليه للتنظيف الداخلي واستهداف مشاكل محددة. والخطوات بسيطة جداً، ولكنها مختبرة ومجربة. الجمع بين الزنجبيل الأخضر والليمون البلدي واستهلاكهما كمشروب دافئ لاستهداف دهون البطن أو ما يعرف بالدهون الحشوية. هذه الوصفة ترينا بوضوح كيف تتأزر المكونات الطبيعية لخلق توازن هضمي وصحة داخلية دون أي حاجة للجوء إلى حلول كيميائية قاسية أو غير طبيعية. وأخيراً، القسم الخامس، أسرار الجمال الصحراوي.
لأن العناية الداخلية السليمة تنعكس دائماً وبشكل مباشر على الجمال الخارجي. الآن ما يلفت الانتباه حقاً في هذه الشريحة هو النقاء المطلق لهذه المكونات. الغاسول المعروف بخصائصه المذهلة في العناية الطبيعية بالبشرة، وزيت الأرجان السحري الذي يمنحنا بشرة ممتلئة ومشرقة. هذه الوصفات الأمازيغية والصحراوية الأصيلة تقف كدليل قاطع على تفوق وفاعلية الطبيعة في تناقض صارخ ومباشر مع مستحضرات التجميل الاصطناعية الحديثة المليئة بالمواد المصنعة. ختاماً، وبعد استعراض هذا النهج الشامل من منصة الدكتور جمال الصقلي، من تعزيز المناعة بالمرمرية إلى التوازن الداخلي بالزنجبيل والجمال الخارجي بزيت الأرجان والغاسول، يبرز تساؤل عميق: هل البشرية مستعدة حقاً لإعادة اكتشاف صيدلية الطبيعة؟ دمج هذه الحكمة العشبية القديمة في حياتنا اليومية ليس مجرد خيار صحي إضافي، بل هو